مش هعرف اجربهولك عشان هنا هنروح في داهيه. بس شفايفك. اللمسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللمسه هي اللي هتخلي الراجل صباح الفل. لو كل ده ما جاش معاه اللمسه فين الله اعلم بقى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اقبال رهيب ما شاء الله ما شاء الله على الفيديوهات اللي فاتت، وحرفيا الفيديو ده الفيديو المنتظر. كتير مسجات جات لي على الانستجرام كتير جدا جدا جدا. يا دينا بتعرفي توصل لنا المعلومه من غير اي خدش للحياه، بتعرفي تقول لنا حاجات. يا دينا عملنا كل حاجه وما شاء الله في نتائج. طب كملي، طب قولي. والله العظيم اختي ما اقصر معاكي ابدا ابدا ابدا، ولكن ادعميني عشان نستاهل الدعم اقسم بالله. النهارده الفيديو بتاعنا حلو جدا جدا جدا. لغه الجسد بتاعتك هي اللي بتتكلم عنك. فانت ازاي هتحركي الراجل وتسخنيه اللي هو جوزك حلالك. شوفش واحده تعمل ده مع خطيبها اذبحك. ما شوفش واحده تعمل ده مع اي راجل. احنا بنات محترمه، احنا بنات مؤدبه، ما نعرفش نعمل الحاجات دي غير فين؟ مع جوازتنا، حلالنا بتاعنا قدام ربنا. ماشي؟ اشوفك تعملي الحاجات دي والله يا رب انا بريئه منهم. انا بريئه من اي واحده تستخدم محتوايا في اي حاجه غلط. انا بقول يا جماعه ده للمتزوجات. فيديو النهارده بتاعنا هقول لك على لغه الجسد اللي بتحرك الراجل وتسخنه وتخليه عايزك على طول. اعمل ايه حركات بقى اغراء، بس مش اغراء. عارفه انت اللي هو ايه ما بينه وما بين، عارفه اللي هو ايه، انا خد المعلقه بقى، لا مش هديك. هي دي. والراجل بيجي بكده جدا. الراجل كل ما تحركيه وتولعيه وتسخنيه وتسيبيه بقابليني لو عرفتي تفلتي منه. اجري وراكي زي الزنان في الشقه كده اهو. فده اللي انت عايزاه. انا هسيبك على نورك لحد ما جارك يجي يقول لك يطفي نورك، عارفه اللي هو كده. فلو انت مهتمه بالفيديو كملي معايا الفيديو. لاول مره تشوفيني عايزه اقول لك ان انت هتكسبي صاحبه وبنت خاله اقسم بالله. اشتركي معايا في القناه ويلا تعالوا معايا نكمل الفيديو. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا الفيديو. اول حاجه خالص في الفيديو بتاعنا عايزه اقول لكم ان الراجل حرفيا بيحس بحركات الست مراته، بيحس بحركات القطه السيامي اللي كل شويه تيجي تلعب ديلها في كتفه وتقعد بقى تلف حواليه وتتمحلس. عايزاكي قطه سيامي ديلها طويل ومعوج كده وماشيه بقى بتعمل كده وبتعمل كده بتعمل كده وهي بتعمل كده وبتعمل كده. ماشي؟ مش القطه اللي بتعمل كده، اكيد انت فاهمه بتعمل ايه. ماشي؟ طيب ايه يا دينا نعمل ايه؟ حركات جسمك وطريقتك وكلامك واسلوبك هو ده اللي بيحرك راجلك. دينا دلوقتي انا عندي مشكله. انا جوزي مش دايما بيجي معايا كده بسرعه، ما بحسهوش كده. الحركات دي هتجيب معاه من الاخر. لو هو راجل طبيعي مش مركز مش بيلقطها بسرعه، انت بتحبي الدلع قبل ما تتعاملي معاه، بتحبي حركات وهو مش مركز. لو هو طبيعي، مش عشان ممكن الناس عندها برود مش في دماغها اصلا، لا انا بتكلم عن الراجل اللي هو في دماغه بس الدنيا شغلاه، بس يعني معاه اقساط والدنيا مش احسن حاجه. تمام؟ طيب اول حاجه خالص النظره الطويله، النظره التركيز. شفتي في المسلسلات والافلام تقعد تبص له ازاي؟ بتفضل بصله يا بت، والله العظيم انت هتفضل بصله. النظره دي هي اللي بتجيب. ايوه بصله في وشه، بصله في عينه، وهي بصله كده اللي هو ايه، انا عيني منك وعيني منك بس عينه منك. فاهمه انت؟ احنا زي الفل زي الفل. النظره الطويله مع التركيز، ومره واحده ده بيبص ناحيه بعيد خلاص هي كده الراجل عارف انت عايزه ايه. والله العظيم اتفرجوا على افلام كتير، افلام عربي. يخرب بيكم احسن نروح في داهيه يا ولاد، ما تفهمونيش غلط. افلام عربي، خليكم على افلام عربي كتير. العربي والنظرات وهند رستم والحاجات دي، الدلع والحاجات الاغراءات دي بتجيب من الاخر. اتعلمي مش عيب. ما هو مع جوزك، هو احنا بنعمل حاجات حرام؟ ما هو مع جوزك اتعلمي. اول حاجه النظره الطويله، الراجل بيلقطها بسرعه جدا جدا، بتجيب معاه جدا. مش عارفه افتح الازازه الحاجه الساعه، مش عارفه افتحها، ايدي مش عارفه ايه. طب بص، طب ينفع الواوا كده؟ طب الواوا دي بتقول ان هي مش هتخف غير لما كذا، لما انت مثلا تطبطب عليها، تبوسها، اي حاجه. الواوا دي هو هيفهم ان انت بتدلعي، فاللي هو لا والله الواوا، فهيقعد يدلع. ما هو بصي لما يلاقيكي انت دلوعه هو هيدلعك، فاهمه؟ لما يقول لك انت ده الواوا، لا يا انت حلوه جميله، والواوا لا ويا اختي معلش وخلاص خالص هيندمج معاكي، فانت اللي بتجرجريه. تمام؟ حته الدلع، حته الانوثه، حته مش عارفه، مش بعرف، مش بفهم. النقطه اللي بعد كده اللعب في الشعر. دي اكتر حاجه بتجيب الراجل.
اكتر حاجه تكوني قاعده لابسه بيجامتك، لابسه كاشك، لابسه حاجه الدلعه بتاعتك وقاعده قدامه عماله تلعبي في شعرك وبصاله، يبقى كده النظره بصاله، حركات يلا تلولبي شعرك، تعملي شعرك الناحيه دي، بيضايقني شعري ده، ايه ده، هو مفيش حد يلم شعري ده، عارفه انت الحركات دي مش هينفع اقول لك على تفاصيل، بس انا بديكي البدايه، انت خدي البدايه وتعاملي. دينا اصل انا شعري اكرت، حبيبتي في بابي ليس، حبيبتي دلعك بقى، ده معلش، ما هو انت ما تكونيش لماني شعرك بالكحكايه ولمهولي كده وقمطه لقمطه وهتلعبي في ايه بقى في الهوا، لا اعملي شعرك ليس يا ماما، اعملي شعرك ماما استشوار، حطي برفن في شعرك، اعملي كده اعملي كده، حطي برفن، تعالي حطي برفن جنبه، ايه ده المكان كله ضيق وبحط برفن هنا، دلع وشقاوه ما بعدها شقاوه. النقطه اللي بعد كده ودي اللي بتجيب من الاخر بس مش عارفه اجربها لك، مش عارفه اجربها لك عشان هنا هنروح في داهيه. بس شفايفك، اعتبر ان في اكل هنا، اعتبر ان في اكل على شفايفك وهسيب لسانك، مش هينفع اقول اكتر من كده. اكن شفايفك بتقشري من عليها الجلد بس مش بكده، مش هعرف اقول لك، بس انت اكيد فاهمه يا باتش. شوفي افلام فيها كباريهات وحاجات هتلاقي مش هينفع اوضح اكتر من كده، يعني هنا مش هعرف اعملها، انا مش هعرف اقلد لك ده، بس الشفايف مهمه جدا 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 جدا، سواء بقى هتمسحي شفايفك هتعضي عليها يا رب تتقطع وانت بتعضي مش واخده بالك كده، ماشي، مهمه جدا برده، بتجيب جدا مع الراجل جدا وتخليه حرفيا مش على بعضه. ومش عارفه اقول لك اكتر من كده، في كلمه بتتقال، شفت الطور الهايج هو بقى فهيبقى كده عليكي في الشقه، والله انت بقى ذكيه، ممكن اصلا لو انت عايزه تنحرريه وتولعيه وكده ممكن تعملي كده اصلا وانت عندك البريد. حاسه ان انا ماسكه عصايه ابليس، فاللي هو يجي ايه ده، لا ده مش هينفع، يا لهوي، عارفه اللي هو مش هيشيلك ينكتك في الحيط. النقطه اللي بعد كده اللمسه، بسم الله الرحمن الرحيم، اللمسه هي اللي هتخلي الراجل صباح الفل. لو كل ده ما جاش معاه، اللمسه فين الله اعلم بقى، في مساحته الشخصيه الله اعلم، مع اي اللمسه في مكان يكهرب منه. جوزك لو بيكهرب من ودانك يا بت امسكي من ودانه يا بت، لو جوزك بيكهرب من ودانه امسكي من ودانه يا بت، بيكهرب من ركبته امسكي ركبته عادي برضه، امسكي وداني برضه ودان، لو بيكهرب من ودانه امسكي ركبته. شوفي المكان اللي الراجل بيكهرب منه فين، او يحس ان هو عارفه اللي هو ايه ده، بيتخض منه، واعمليه سواء بقى بايدك سواء بريشه سواء باي حاجه، خلاص ايه ده جت عليك غصب عني، معلش سوري، فانت اصلا مجرد ايه غصب عني هتلاقيكي هو ايه اللي سوري، لا تعالي انت قاصده. قربي منه قوي في مساحته الشخصيه، هتقربي منه جدا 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 جدا، مساحته الشخصيه اللي هي اول دايره دي هتقربي، هتنفسي ببطء، هتمشي ببطء، تمشي عامله زي عارفه اللي هو الفرخه اللي بتتدلع، البطه، شفتي البطه بتمشي ازاي، هتمشي وهتمشي من قدامه، هتمشي من حواليه، زي ما قلت لك قطه سمي يا بت عماله مش عارفين لها حته يا بت اقعدي، مفيش ده خالص. الهمس، احنا خلاص قلنا اللمس، الهمس بقى بالهمستش باللمستش بالنظراتش، قلنا النظره قلنا اللمسه، نيجي للهمسه. الله اكبر عليا والله العظيم. ممكن تقولي له حاجه صغنطوطه في ودنه، ايه حاجه من غير مفيش حاجه اصلا، ايه وشوشي اهمسي كلام مش مفهوم، فيجي يقول لك ايه مش سامع، مش هقول لك تاني، لا خلاص هي كانت مره، فهيفضل وراك. الهمسه ممكن تقولي له اي حاجه فعلا، لو مثلا بحبك اي حاجه ايا كانت او مثلا ايه اي كلام، مش عارفه اقول اي كلام في ودنه بالهمسه، لا بالهمسه تشيكا، تمام. اخر حاجه معانا خالص، الضحكه الانثويه، عايزه ضحكتك دي ترن بقى، ضحكه انثويه، منها كباريه على منها نعومه على منها رقصات على منها ضحكه يبقى بعدها يقول الله اكبر ويشيل يرميكي من البلكونه من 9 عادي جدا،
والله العظيم دي كلها حاجات. انا عايزه كمان اقول لك يعني كان في حاجات عايزه اقول لك عليها بس وقت الفيديو طبعا هيطول جدا. الحركات واللمسات دي امتى يعني تعملي ايه امتى وانتوا قاعدين مع بعض، بس انت اكيد هتفلتري وانتوا قاعدين مع بعض تعملي ايه الاغراءات او ايه الحاجات اللي بجسمك تعمليها تحركه وتخليه سخن كده وانتوا خارجين واحنا اختي ده في حاجات وانتوا بره بتعمليها هو بس اللي هيفهمها، هو بس اللي هيعرفها حرفيا. لو انتوا لسه خارجين هياخدك ويرجع البيت والله العظيم. وفي حاجات عند حماتك بتعمليها حرفيا والله العظيم يلا عشان نمشي. ايه ده احنا لسه ما قعدناش، يلا عشان تعملوا عايزه انام. طب خلاص اوكي يلا تعالي، فاهماني؟ فدي كلها حاجات هتحرك الراجل جوزك حلالك ليكي، اشتغلي عليها. اهم حاجه تعللي مستوى هرمونات الانوثه عندك واشتغلي على الحاجات دي. اوعي تكوني راجل او صوتك عالي، راجل بتمدي ايدك، راجل معاه ند بند ومستنيه انك تكوني انثى، ولا هيشوفك ولا هيعتمدك، هوا انت بالنسبه له هوا. بس كده حلوين. وده كان فيديو النهارده. اكتبي تحت في الكومنتات ايه اكتر الحاجات اللي شايفينها ممكن فعلا تحرك الراجل، ولو عندك حاجات تانية اكتبيها لي تحت في الكومنتات. واقول لكم استودعكم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.